مبروك على وهران عرس العاب البحر المتوسط. سعيد جدا وفخور بكوني ننتمي لهذا الوطن اللي بعد ظروف صعيبة جازها وبعد كل المرارة اللي عشناها الكل، بادرة خير و une première تفرح، تنظيم هذه الالعاب في مدينة وهران، وحاجه ان شاء الله ترفع من معنويات الجزائري بصفة عامة، وترفع ان شاء الله وتكون بادره خير لبناء وطن جديد بمعايير جديدة وبروح جديدة. الافتتاح خويا ماشي غير هذا، العالم باسره انبهر فينا. On attendait parce que حنايا سمعنا les rumeurs من mais l'ouverture كانت فاتت ouverture بزاف شابه وبهرنا كل العالم العربي والعالم باسره. وان شاء الله كما قال جمال بلماضي اللي نحيوه بالمناسبة، ان شاء الله نديروا la Coupe d'Afrique عندنا حنا هنا. والبارح بينا الجزائر، بينا بلي الجزائر الجديدة، وبينا بلي on peut beaucoup faire، on peut faire beaucoup de choses. ان شاء الله غير يسهلوا لنا، وان شاء الله يكونوا بزاف les activités هكا، الالعاب، Coupe d'Afrique، ورانا قادرين الكلش. على كل حال نتمنى التوفيق للكوجم، لجنة تنظيم العاب رياضية، ان شاء الله باش ينجحوا ان شاء الله ويشرفوا الجزائر ويمدوا صوره حسنه وطيبة على الرياضة الجزائرية. ومن جهتنا احنا نوقفوا باش نكونوا واجهه للثقافة الجزائرية ان شاء الله. شكرا.